ركزوا معايا الناس الكل مليح، وديما كي نحكيو على الفرص نحكيو من افضل الفرص اللي تنجموا تلقاوها. اليوم نحكيو بالكبير واللي عنده chantier كبير ومش عارف منين يبدا ويلوج في شركة تسهل عليه ثنيه. ننصحكم كان بشركه KMC، شركة بمواصفات عالمية. نحكيو على أول شركة مختصة في صنع، بيع وكراء كافة معدات البناء، l'échafaudage، les ties et les tours métalliques الكل. وجديد جديد، اليوم نحكيو على KMC بفرعها جديد في دار شعبان الفهري à partir من غدوة 15 مارس، وزاد تلقاوهم موجودين في مساكن، سهلول، قفصة والشرقية زاد. من غير ما تضيع وقتك وطلبهم على 73 398 031. عاد ذكركم على 73 398 031، ولا بالطبيعة تعملوا طلع على ال page Facebook نتاعهم KMC كميمش لمعادة البناء. وصحيح ال logo، ال slogan، voilà، كيما ما كنتوا تسمعوا بكري شوية في ال spot publicitaire، KMC بالرسمي nous construisons ensemble. voilà، donc نعاود نذكركم اللي اي انسان عنده chantier كبير يخمم فيه، يخمم باش يبني من جديد ولا يخمم باش في projet كبير ان شاء الله يا ربي، donc عندكم ما عندكمش علاش باش تحيروا، عندكم KMC موجودة بالمواصفات العالميه، اول شركة مختصة في صنع، بيع وكراء كافة معدات البناء كما ما كنا نحكيو l'échafaudage، les ties et les tours métalliques الكل. وجديد اليوم à partir من غدوه، voilà، donc KMC تلقاوها في دار شعبان الفهري à partir من 15 مارس، وزاد تلقاوها موجودين في مساكن، سهلول، قفصه والشرقيه. وما غير ما تضيعوا الوقت نتاعكم، والوقت من ذهب، وديما الفرص عمركم ما تضيعوها مع KMC على 73 398 031، 73 398 031، ولا بالطبيعة تعملوا طلع على التفاصيل الكل على ال page Facebook نتاعهم KMC كميمش لمعدات البناء. KMC، nous construisons ensemble. Radio Cap FM.